لله ولا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبي الغاليين، ربنا يسعدكم ويكبر بخاطركم. هنوحد الله ونصلي على النبي محمد عليه أفضل الصلاة والسلام، وربنا يا رب يبارك فيكم جميعا ويسترها معاكم دنيا وآخرة. دي عملنا قلقاس بالخضرة وبرده بالطماطم اهو، بصلايه وتومايه وربط الكزبره ضربتها في الخلاط. تمام. اللهم صل على الحبيب المصطفى الهادي وشفشق طماطم. تمام، احنا بنحبه كده اهو. هنوحد الله ونصلي على الحبيب، قلبك يطيب. شايفين القلقاس ما شاء الله تبارك الله اهو. يا ريت تعملوه بالطريقه دي، طريقه جميله جدا، احسن ما يكون خضره خالص. ولو في شوربه او في مرقه بتحط عليه. تمام. بصلايه محمره وشويه توم وربط الكزبره برضو بتتضرب في الخلاط، وشفشق من الطماطم، وكله بيتقلب في بعضه كده، بشوحه ببعضه كده بالصلاه على الحبيب المصطفى الهادي. وزي ما انتم شايفين كده ما خدش ساعه، ما خدش نص ساعه على النار. هنا كان عندي عجين الكفته اللي بجيبها من بره. شايفين؟ بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوه الا بالله. دي عشان خاطر محمد. تمام، عشان محمد مش بياكل الولاد. طبعا هيبقى دي ايه؟ كفته. اللهم صل على الحبيب المصطفى الهادي صلى الله عليه وسلم. دي كفته ودي قلقاس. تمام، ودي الرز بتاعنا. دي بقى غدانا اللي احنا هنغرفه مع بعض النهارده، ونوحد الله ونصلي على الحبيب. ربنا يشفيك ويعافيك يا استاذ عبد القادر، وربنا يبارك فيك يا عبد الله. كل حبايبنا اللي معانا يا رب استركم دنيا واخره ويجازيكم خير الجزاء. فزي ما قلت لكم اهو، وحدوا الله وصلوا على النبي محمد. في عجين الكفته وفي كفته نص سويه. دي طبعا انا عملتها، صبعتها على ايدي وحمرتها في نقطه زيت صغيره زي ما انتم شايفينها كده بالصلاه على الحبيب. وطبق القلقاس ودي رز. دي بقى غدانا النهارده. يا رب يعجبكم ونور رضاكم. عجبكم المحتوى بتاع ام احمد، ربنا يكبر بخاطركم جميعا وتسموا بالله وتصلوا على الحبيب، قلبك يطيب. وربنا يا رب كل اللي بيكبر بخاطري يكبر بخاطره دنيا واخره يا رب. لو بتعليق، لو بكلمه حلوه، لو كلمه جبر خواطر، الله يكبر بخاطركم جميعا يا رب. يا رب اشفي كل مريض يتألم ولا يتكلم ولا يعلم بحاله الا انت يا الله. ودي بقى غدانا النهارده. يمكن انا عملته متاخر عشان كان عندي غسيل. ربنا يا رب يكبر بخاطركم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. احسن ناس في الدنيا كلها بره مصر وجوه مصر. تعالوا بقى اتفضلوا معانا.